ازيكم اطفال الحلوين؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. النهارده هناخد مع بعض نافذة الرياضيات كي جي 2 قاعة العصافير. هناخد مع بعض الاعداد 37 38 39. يلا بينا يا كيجي نقرا الاعداد مع بعض. 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39. يبقى النهارده خدنا الأعداد 37 38 39. نقولها مع بعض: 37 38 39. يلا ناخد مع بعض يا كيجي تدريبات. عندي أول تدريب اللي هو اجمع. عندي 7 زائد 4 يساوي. طبعا احنا عارفين ان احنا في الجمع بعمل ايه؟ في الجمع الكبير في مخي، الصغير على ايدي، واضم اللي في دماغي على ايديا. شطار. اول حاجه بدور على الكبير. مين الكبير؟ السبعة ولا الاربعة؟ السبعة. شطار. احط عليها دايره واطلع اربعة على ايدي. يلا بينا نطلع اربعة على ايدينا. نعد من 1 ل4. نكمل بقى بعد السبعة: 8 9 10 11. يبقى اكتب كام؟ 11. عندي بعد كده 8 زائد 5 يساوي. هنا هدور على الكبير. مين الكبير يا كيجي؟ 8 ولا ال5؟ ال8. يبقى احط ال8 في مخي وهطلع 5 على ايدي. هعد من 1 لحد 5 على ايدي وهكمل بعد ال8. يلا: 9 10 11 12 13. شطار. هكتب 13. 6 زائد 3 يساوي. هدور على الكبير. مين الكبير؟ ال6 ولا ال3؟ ال6. واطلع كام على ايدي؟ 3. يلا بينا نكمل بعد ال6: 7 8 9. يبقى هكتب كام؟ 9. عندي هنا ضع علامة أكبر من أو أصغر من أو يساوي. طبعا احنا عارفين إن السمكة بتفتح بقى ناحية العدد ايه؟ الكبير. ولما نلاقي العددين قد بعض بنعمل علامة ايه؟ يساوي. 24 هي الكبيرة ولا ال21؟ مين الكبير؟ 24 ولا ال21؟ شطار. ال24. عندي بعد كده 13 هي الأكبر ولا ال33؟ مين الكبير هنا يا كيجي؟ ال33. 16 هي الأكبر ولا 16؟ الاتنين قد بعض. يبقى أعمل علامة إيه؟ يساوي. مثل على خط الأعداد من 1 ل6. طبعا احنا عارفين إن خط الأعداد هنكتب الأعداد من الشمال. عندي أول حاجة 1 2 3 4 5 6. يبقى أنا بكتب الأعداد من الشمال وبكمل بعد العدد لحد ايه؟ آخر خط الأعداد. وإلى اللقاء يا كيجي في درس جديد في نافذة الرياضيات.